مرحبا بكم مرة أخرى. Bienvenue à notre troisième rencontre pour les futurs enseignants. Notre formation, ou bien notre rencontre aujourd'hui, surtout est dédiée pour le nouveau projet Twinning, spécialement créé pour vous. Donc, Succeed and Inspire, c'est le titre de notre projet. Juste notre plan, nous allons commencer par un petit ice breaking. Après, nous allons voir le nouveau projet, de quoi consiste. Les premières activités d'un projet Twinning, et spécialement à travers notre projet. Donc, nous allons pratiquer directement les activités et la collaboration à travers ce projet. Donc, c'est un projet test, si nous voulons. L'étiquette et copyright. C'est très, très important dans les projets Twinning. Nous allons voir en quoi consiste, répondre à vos questions, une activité pratique et garder contact à la fin. Donc, juste comme une première activité ou bien ice breaking, لهنا عندنا l'activité هذه juste إذا كان عندكم إذا كان بالبيسي تحلوا نوفيل anglais تمشيوا المنتي.com و vous écrivez le code هذايا 52, 82, 54 et 50. Voilà. مدام سامحني، حلو بالبي سي ولا بالتليفون؟ بون كيف إذا كان بالبي سي ولا بالتليفون كيف تتعدى. Donc, je vais une question que vous suggère le titre du projet Succeed and Inspire. بالنسبة لكم شنو يعطيكم هذايا التيتر هذايا شنو بالضبط؟ حسب رأيي. دونك جيست تحط menti.com يطلع لك باش تكتب الرقم، تحط الرقم هذايا 52 52 82 54 50. Voilà. Création, patience, voilà. patience خاطر فوالا باش تنجح يلزمك تتعلم شوية الصبر خاطر فوالا مش ديما راهو من الأول بالكل انك مش تعمل حاجة وتنجح لك كوم الفو. باش تنجح يلزمك تصبر عليها والمرة الأولى ما تتعداش وتزيد تحاول معاها. دونك ديما تشد صحيح معناها في الحاجه اللي انت تحب توصل لها دو فاسون هذيك اللي تخليك اللي تنجح انت، الاصرار والخدمه ايتو. دونك كرياسيون ايتون ديكسبيريونس بارتاج باسيونس فوالا كولابوراسيون انوفاسيون، هذوما كلهم حاجات نجموا نعرف نفهموهم من الغيوسيت ومن الانسبيراسيون. بريزونطاسيون تاعنا. دونك le projet est créé spécialement pour les futurs enseignants comme vous. Normalement, j'ai pas limité juste pour les Tunisiens, mais aussi les autres future teachers qui d'autres pays, ils peuvent nous rejoindre. ولهنا ماذا بيا à part انكم تتعلموا فيها معناها le projet, les étapes d'un projet. مي سورتو زاده ينجم يكون عندكم دوطخ بارتنير تخرجوا بهم من البروجي هذا. هذاك علاش انا حبيت نبدا معاكم انتم نعطيكم فكره على البروجي، تبداو لي زاكتيفيتي الاولانيين باش نجموا احنا اون انفيت دوطخ بارتنير من البلدان الاخرين يدخلوا معنا. بي فوالا هذا لو بروجي ديجا كريي في مارس لهنا 19 مارس. اللي مش نشوفوهم مش نتعداو على البلاتفورم نراوهم ديريكتومون هما لي بريزونطاسيون اي لوغو، création de logo et en même temps se présenter, se présenter entre les partenaires de projet. Et on va voir exactement comment nous pouvons se présenter et les activités, les outils et tout. l'étiquette et copyright حاجات مهمين على الاخر في كل بروجي اتوينينغ. وجينيرالمون توا ابار في لي بروجي اتوينينغ من لي بروجي اتوينينغ باش تتعلم انت تخرج بهم حتى في لي زوتر اكتيفيتي نتاعك، على خاطر توا يلزمك فما نيتيكيت فما
كود دو كوندويت يلزم تعرف انك وقت اللي مش تتعامل مع ناس اخرين يلزمك تحافظ عليهم، سواء في انك الغسبي، انك فما دي راجل من الاول بكل تحطوهم باش الكلكم تحترموهم. الكوبي رايت كيف انك ما تستعملش دي فوتو ولا دي فيديو نتاع عباد اخرين من غير لا تاخذ بيرميسيون نتاعهم، سولمون تنجم تستعمل لي فوتو ليبر دو دروا باغ اكزومبل لي بروجي نتاعك، حتى لي فوتو نتاعك ولا لي برودكسيون نتاعك زاده تحافظ على الحقوق نتاعك دوتور اي تو. بي انا مش نخلي هذه البريزونطاسيون ومش نمشي ديريكتومون للبروجي. بي لو بروجي هذايا انا توا في التوين سبيس، جو في سورتير دو توين سبيس نمشي توينينغ لايف. بي انتي vous avez connecté à votre compte par exemple لهنا. باش نجم انا ننفيتيكم vous devez être dans ma liste de contacts. donc يلزمك تدخلي انت للبروفيل وتعمل لي envoyer demande de contact، ou bien انا تو ندخل لكم بالواحد نعمل envoyer demande de contact، تجيكم demande de contact لهنا في النوتيفيكاسيون هذيا vous acceptez. بعد ما انتوما تقبلوا لهنا كيما هكا مثلا هذه رشا العمري بعثت لي دوموند دو كونتاكت، انتوما كيف تجيكم هكاكا اذا كان انا بعثت لكم فوز اكسبتي. بعد انا جو في فوز انفيتي او بروجي، كيف تجيكم نفسها في النوتيفيكاسيون لهنا. داك خليها هذيك تقبل. دونك لهنا نفسها النوتيفيكاسيون لنا l'invitation de projet. donc كيف تحلوها et vous acceptez. بي كي تحب انت مش تمشي للي بروجي نتاعك تكليكي لهنا على سيكسيون بروجي، كونيكسيون زينه شويه. دونك قاعدين تتبعوا فيها ولا؟ وي مدام. اي مدام معاك. بي معك مدام معك. Très bien. Donc, si vous avez un projet لهنا, section projet, vous allez trouver, bon, لهنا pending projects, هما les projets en attente. Bon, هنا تلقى les projets actifs نتاعك. هذايا البروجي نتاعنا succeed and inspire. لهنا باش انا ندخل له او بيان باش ندخل ديريكت للسباس دو ترافاي دو بروجي اللي هو توين سبيس، وبيان نجم نحلو انا هذايا البروجي نزلت لبرا نحب ناخذ فكره عليه. دونك لنا باش نلقى العنوان لهنا، هذه لوجو نستناو احنا كي نختاروا اللوجو نتاعنا نحطوه لنا. باش نلقى about، دونك لنا باش نلقى les informations de projet. donc باش نلقاو لهنا les objectifs, le work process, les résultats attendus, etc. langue, العمر et tout. donc هذوما الكل عمرتهم انا وقت اللي جيت نعمل في الكرياسيون دو بروجي. بيان سور انا ومدام احلام، دونك خاطر احنا لي دو فونداتريس دو بروجي. لهنا كي نشوف انا مامبر باش نلقى مدام احلام فونداتريس، امل ماجري والبقيه هما دي بارتنير. donc deux fondateurs pour créer le projet ou le prière, ce sont des partenaires. B. Et là, juste, je vais chez Amal. Je vais chez l'institut, d'accord. Je vais about. B. Normalement, là, هذوما بعثت لهم انا ديجا في ليست دو مي ليست البقيه جو سي با. دونك شنو بعثت لها ايه باش نشوف نجات كيف شنو بعثت لهم انفيتاسيون، يلزمهم يقبلوا الانفيتاسيون. بعد je peux les inviter au projet. donc هذه توا نكملها من بعد ليتاب هذه. بيان بي انا توا هذايا البروجي من برا نحب نمشي go to twin space. دونك لهنا باش نمشي انا للتوين سبيس نتاعي.
Et je vais changer la langue en français. Rendez-vous dans le Twin Space. نجم كيما قلت لكم ندخل من البروجي من هنا والا نمشي ديريكتومون من توين سبيس منا وقت نلقى روحي ديريكت في ليسباس دو ترافاي دو مون بروجي. توين سبيس هذا اذا كانك انت توا ما عندكش بروجي ما عندكش توين سبيس بالطبيعه، خاطر هو توين سبيس هو اسباس دو ترافاي بور شاك بروجي. مثلا انا يبدا عندي كيما مثلا ندخل انا ونوريكم دخلت للتوين سبيس عندي هذوما 4 توين سبيس، كل بروجي عنده توين سبيس الخاص به. داكور، هذوما لي بروجي اكتيف لي بروجي فيرمي كيف الكلهم نلقاهم انا لهنا. مي شو ندخل انا توين سبيس دو بروجي هذايا نتاعنا، نلقى الاسباس هذا اللي مش نخدم فيه انا. دونك لي ممبر انتوما الكل احنا الكل باش نخدموا لهنا، نلقاو كيف الكلنا نفس الانترفاس. دونك عندنا سال دو بروف لهنا اللي نجموا نكتبوا فيها اذا كان نحبوا احنا لي بارتنير. سال دو بروف هذه تشوفوها كان لي زونسينيون لي زيليف ما يراوهاش. دونك لهنا انا on peut discuter نجموا نتفاهموا على حاجات. باغ اكزومبل لهنا نكتبوهم يراوهم كان لي زونسينيون، نجم ترى لي ممبر ان لينيا اكسيتيرا هذوما تراهم مرات اخرين. باهي جو بو اجوتي ان ميساج كيما انا عملت لهنا. الميساج نجم يكون اكري، نجم نزيد فوتو والا فيديو. باهي شنو كتبت لكم انا لهنا؟ قلت لكم hello dear partners, welcome to our project Succeed and Inspire. Let's start our journey with the first activity. Let's get to know each other. Go to the page presentation. ديجا حطيت لكم اليوم نتاعها من هنا تنجم تمشي لها and introduce yourself. So let's succeed together. باهي لا علينا في هذيك لقيت انا لهناش عندي اكور اللي هو هذا، عندي لي باج اللي مش تصير فيهم الخدمه، عندي لي دوكيومون اللي هما جو في امبورتي والا شارجي فيهم فوتو والا فيديو والا الدوكيومون اللي انا حاجتي بيه، عندي فوروم هذايا بور ديسكوتي، ريونيون فيرتويال هي اللي يصير فيها لي لايف ايفانت، مي جينيرالمون الماجوريتي نعملوا دي لايف ايفانت من الاتوينينغ لايف من برا، وعندي لي ممبر اللي نجم نشوف بيهم شكونهم لي ممبر لي زونسينيون وشكونهم لي زيليف، واللي من هنا انا جو بو انفيتي لي زيليف. لي زونسينيون انا جو فوز انفيت من برا من خارج التوين سبيس، معناها من الاتوينينغ لايف نمشي للبروجي ومن غادي جو جانفيت. بالنسبه للتلامذه انت كي فوزالي انفيتي فوز اليف فوزالي لي انفيتي من هنا. انفيتي لهنا هذه انسينيون خاصه باللي زونسينيون اللي مش داخلين في الاتوينينغ، دونك لا علينا فيهم. جو بو انفيتي ان اليف من هنا، et je peux inviter un invité, par exemple le مدير inspecteur مثلا ما نعرفش انا فما شكون اخر مثلا تنجم تكون حتى ناشط معاكم، ناشط مدني عمل معاكم اكتيفيتي، لي بارون مثلا يحبوا يتابعوا اولادهم يعملوا دي كونت انفيتي، دي كونت انفيتي pour regarder et voir et observer. هكا ils peuvent pas travailler. d'accord. بيه لي زيليف هذيا توا نشوفوها حكايه انفيتي اليف اون اوتر فوا، مي انا توا حابه سورتو نرجع للاكوي والاكتيفيتي اللي باش نمشي لها باش نمشيو باج. بور لو مومون جي كريي هذوما لي 4 باج. اي بروجي كي باش تدخل له انت باش تبدا تلقى لي باج هما اللي فيهم الخدمه واللي ياثروا الخدمه نتاعكم الكل باش نحطوهم غادي.